لكن للي مشافه وبالشعراء قد انزلت ايه بها بين نهج اقتدابه. بدأت علاقتي من يوم جبتني وانا علاقتي مع البس قوية، علاقتي اقوى علاقة مع البس، علاقتي وعلاقة كل بدوي يتبع الناقة قوية. ها علاقة البس تراها قوية، لو تجي راعي الناقة وتقول له ما تقول له قال لا تعبت، قال لا ما تعبت، مستانسة معها ما دام انها مربعة ومستانسة ما عنده مشكلة. كاشرة يدي ورجلي من البس، والله ان انكسرت طال عمرك، ناقت انولدت في خلا وروحت البل وجذي بغى ياكل ولدها وجيت وشلتها وحدمت على ولدها وضربتني وكسرت رجلي من نية. الله الله، ودوني المستشفى، تعالجت على حساب الملك الله يطول في عمره، وصلوا لي عظم، وصلوا لي ذيه، والحمد لله طيب وبخير الحمد لله. وجاني واحد من ربعنا وقال وش رايك ادعي على ذا الناقه ولا نذبحها اللي كسرتها؟ قلت لا. قال لا عاد قصده قويه، الناقه اللي جت سبت ما فيك، بغيت ادعي عليها او عيا ولا قصيده طويله؟ قلت لا لا ناقه والحمد لله على جبن الله. ما تؤذي الناقه، حتى لو تؤذي ما ما ما, ما يحب ما ما يعد ذا راعي ولا فيها، ترى الناقه ما تؤذي اهلها الاساس اللي مربينها، لا تالفخه ولا تبعد عنه. لكن احنا الحلال جاء فيه على ما قال جيت عماله وجاه وقام تغير الحلال عنه. ده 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 غير غير الساعة 2 من الليل برد ومطر، ولدت الناقة وارحمت، قمنا شبنا الضوء يمينها وشارها وحفرنا لها لين ردنا رحمها وقامت والحمد لله. غلاها قوي، هذا القوة غلا البل، ولا منه نقص منها شيء على علفها، ما نرتاح ذيك الليلة لين نمن علفها ونمن سياراتها ونمن شغلها كله. البل غلاها قوي، وقوة غلاها مزينات، يصرف عليها ملايين وتشرب ملايين، لو انها رخيصة راحت من الغالي، من الغالي يشتري الناقة بعشرة ملايين ويقول رخيصة، يقول غالي ما بغالي، ثمن الناقة دم راعيها. البق البق البق